السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم. دابا انا كاين وسط القصر او بالضبط حدا فيه بزاف د المرافق صراحة. شي نهار نقول حاجة نخصو ولا حاجة. المهم دابا غنخصو الحاجة من المرافق ديال الجامع. هذا الفيديو، هذا البير كما كتشوفوه، هذيك البيت ديال اللوضو. دابا غادي نشارك معكم الطريقة التقليدية القديمة باش كانوا كيسخنوا الناس ديال البلاد الماء. كيفاش كانوا كيسخنوا الناس ديال البلاد الماء؟ صراحة قبل ما نهضروا على هذه القضية، هو انا بغيت نقول لكم بانه حنا في البلاد عندنا خليناها هذيك الطريقة التقليدية، خليناها وخليناها في نفس البلاصة باش نهار نحتاجوها نلقاوها. اما الحمد لله راه كاين ديك كيسخنوا الماء بالطاقة الشمسية، كاين الفوق فوق الجامع كيسخنوا بها، ولكن فاش كيوقع فيها شي عطاب ولا شي حاجة كنرجعوا للطريقة التقليدية باش كنديبانيو راسنا. حنا دابا كاينين قدام طنجير، هذا هو الطنجيره ولا البيت فاش كيسخنوا الماء، وهذه هي البلاصة القديمة ديالها. هنا كانت زمان هنا كانت غير فاش رمموا الجامع وعاودوه زينوا لها وخلاوها في بلاصتها. المهم هذه اللي كتشوفوا دابا، هذه البلاصة هذه عبارة عن واحد السطله كبيرة كيهبط فيها الماء من الجامع، الماء البارد، وكيبدا يسخن باش الناس اللي باغيين يتوضاو ولا باغيين يدوشوا، لان راكم عارفين في القصور ديال المنطقة ديال تافيلات الناس كيدوشوا اغلبيتهم في الجامع، لانه في الزمان ما كانش عندهم الحمام، زمان ما كانش عندهم الحمام. المهم نتوما كتشوفوا، وهذا هو البسط ديال النار، كيشعلوا تقريبا شي جوج المرات ولا ثلاثة في النهار على حسب، وكيديروا هذا هانتوما تشوفوه، هذا الخشب ديال اولا العود ديال التلاي، العود ديال التلاي شي جوج عواد تبارك الله ولا ثلاثة راه كتكفي تسخن لك الصلاة بحال هذيك وكثر، وتدوز الليلة كاملة والنهار كامل تبارك الله. المهم تيخرجوا د الرماد وهذا الشيء كامل تيخرجوه على برا. نوريكم كيفاش كنديروا نخويو الماء في الطنجره بالطريقة التقليدية، راه حنا اي حاجة خليناها كيف ما كانت. دابا غادي نوريكم كيفاش كنزيدوا الماء في الطنجره. هما التعمار راه كيعمروها من الاول، اول مرة راه كيعمروها، ماشي هو ما تيخواش، لان المستوى ديال الماء اللي كيتهز هنا الطنجره مازال هادشي كامل مازال الطنجره. المهم كنجيو كنطلقوا الماء بارد، هذا الريبون تيكون فيه الماء بارد، كنهزوه كنخويه في هاد البليصه. هادي راه هكا كانت زمان، راه غا زادو لها شوية الموزيك واللعيبات وصافي، ولا الزليج كتخوي هنايا والما كيمشي للطنجره. وريهم هاد القضية كتجي هذا الريبون دابا السخون تيكون في واحد المستوى مرتفع في ديك الصلاة، كتجي كتطلق الماء السخون. صافي والماء السخون، ومن بعد كتدخل الخريبيشات ديالك. ها كيما قلت لكم حنا خلينا تقريبا كلشي كيف ما هو.